معهم مع صاحب المحل، فهلا عم يعملونا جولة في المحل. تعال يا جميل. هاي ال view، شوفوا بس تطلعوا ال view. وين ماما وهدول اختفوا؟ حلو حلو ال view، حلو. وريني انا متجاهل بيعمل حاله ما بيعرف انه احلى شيء المكان. تعال عندي، تعال عندي ولاك، تعال لا عسول يا قمر. هاي هاي الشباب عم بيعملوا جولة. هذاك تقريبا المدير او تحت ايد المدير. هذول شفت المغني. يعطيك العافية حبيبي، شكرا. صوتوا علي، ايش بتحكوا لي؟ كنا انعفسنا حبيبي، كنا اندعسنا. كل الكومنتات عندي اليوم احلى شو. شو؟ هاي البلوزة من ليرة. so كلهم عم بيقولوا لشهد هاي البلوزة. هاي البلوزة من ليرة. من دينار ومن البالة. من البالة. شفت اللي شافوا ال reel تاعي بيعرفوا. يعني اسمع، بتعرف شو قد ايه وصل reel ي؟ 12 13 مليون. مليون، 16 مليون view، بس عشان فرجيتهم انه البلوزة بدينار. okay، انه يعني الواحد لما يكون في عنده اشي بصير يحكي مثلا بشتري اشياء بنص دينار او دينار من البالة يعني. وبتقولوا انه الاردن بيعرف انه ما حيبين عليها. من غير الاردن بيشتروا نفس الشيء. فبقرر بيني وبين حالي انه ما ححكي لحدا، يعني انه هي حقها دينار يعني، لانه ما مبين عليه. اول ما حدا يحكي لي حلوة، اول ما حدا مثلا بحكي لي انه wow من SHEIN جبتها راسا يعني، بس حدا قال wow بلوزتك حلوة عن جد، بتعرفي قد ايه حقها؟ دينار واحد بس، ومن البالة كمان. نفس الشيء زي هيك. هذا المكان كمان حقها دينار بكذب. شوف مو حقها. والله خلينا نسكن، خلينا نسكن هون. اسمع. ثواني، هاي جولة المحل. هاي ماما، ماما. You ever noticed? ما تعبتي من الدرج؟ بالعكس رياضة. الله مشيرو الصبية. ايش كنت عم بقول لك؟ شو هاللون ماما، فوشي ولا زهري؟ الله حيو الفوشي. اليوم الكل عايز بحكي عن انا اخترته. أعياد ميلاد. so هاي مكان، هاي سينما. wow. سينما، سينما والله. يا مريحة. فينا مثلا نحجز private السينما، ها؟ كأنك بالبيت. هاي الشاشة. تحطوا اشياء. احلى فيلم بالعالم. يا حلو حلو المكان رايق. استخدمناه برمضان كمان. المكان رايح. البوت كثير مهم. انت رايح البوت. بوت شير اليوم جاب لنا شغل، بس خلص. البوت اليوم جاب لي فرصة شغل. خلص okay، بس بوتو تخيل. بس البوت يعني. كيف ماشي هيك انا وياه، ما احلاكم couples كثير حلو. من وين بوتك؟ لا، اول كلمة قال لي اياها nice boot، اول كلمة مسك عم بمشي انا واحد قاعد عم بمشي nice boot you قال له have. من وين؟ من وين بوتك؟ قال له لا، شهد هدية. جابت لي اياه. لا هدية. فبلش الحديث فطلع له فرصة شغل حلوة، تخيلوا. Yes. من هديتي. هدية، اعطيني اعطيني شو اشكرك. برني برني انا برني. نطلع برا. ما احلاك. بدك تطلع لبرا كمان؟ ترس مرسى فيلج. اوه. هذا هذا ايش كنت احكي لك عنه؟ ما بعرف. يا ريتها بيتنا هيك جوا. زحمة المارينا، yes، بس حلوة المارينا، حلوة بتسلي. الأزمة كثير حلوة، نروح بس. على بيتنا ساعة. بس بتسلي. شو مشيرو الحلوة؟ على حسب كل حاجة، على حسب كل فندق. هونيك محل هاي يسرا، صباح الخير. so يسرا عم تحكي لي حبيبي انه عم تحكي معك شهد، ليش ما عم ترد عليها؟ امبارح لما كنا عم نعمل فكرت نظرة انه عن المكان. فكرت انه هي عم تحكي معي ما برد عليها، فكرت لا يسرا. خليني احكي لكم شغله عن شهد، معلومة يعني. تكتب مع حدا او عم تشوف شو بتعمل check لشيء يعني على انستغرام او تيك توك او سناب شات، ما برد عليها. لو في حدا عم بون جنبها ترد عليه حرفيا، يعني هيك عم بستنجد فيها، عم بطلب النجدة وتدق للاسعاف او هذا عم ترد. والله. مو انه ما لانه ما بدها ترد، لانه ما بكون شايفته، ما بكون مركزه معه. حتى لما اصور يعني لما حدا يناديني او يحكي معي. فكتير مرات انا وشهد تقاتلنا والله. لانه مثلا تكون هي عم تعمل chat، okay، بلا ما حبيبي عمين عم تكتبي؟ ما بترد. شهد عمين عم تكتبي؟ والله. ما بترد. عمري شوفي. هاي مرة صارت 7 مرات. حبيبي صاير شيء؟ ما بترد. بنكشها شوفي حبيبي، ما بترد. 7 مرات، 7 مرات عم بقول لها شهد شوفي او عمين عم تحكي او شو صاير. يا بنات قديش تعيطت هاي المرة يعني لما ما ردت، ما ردت، قال ما كنت عم بسمعها. بينعجبني، هو كمان لما يصور مرات بينعجبني. هذاك يعني متعودين على بعض. لا لا حبيبي مالي هيك. تعتلنا هذاك اليوم كثير وضليت فترة مزعوج يعني متضايق، فما بعرف والله اذا ليش امبارح كيف خفت؟ اشوف امثل والله. انا بتحكي؟ مع خالته ام شارب. شو عم نتناقش موضوع الفساتين. okay برافو شطورة. so لا بتعب انا، بشقى، بسهر، انا بفكر. هدول اصلا هالات هدول. عندك هالات سود، مستحيل حتى ركز انا بهالات. في والله في عن جد. نفسية، بتعرف كمان قبل العرس كيف الواحد. لا حبيبي لازم تنام منيح، لازم تشرب مي. خلينا نشكي لهم اسمع. رايحين لعند عثمان. انسى انسى المشاوير هاي. نجيب فستان مجد، بعدين رايحين عند دكتور فراس، بعدين رايحين عند توكسيدو مشان اشوف لي بدله مشان بكره. هيك. في عنده فيديو يوتيوب. عندي فيديو يوتيوب. طبعا قصدك بعد بكره؟ بعد بكره. okay. يوم الاثنين كمان رح اروح اشوف واحد مشان العرس. شوف النمرة رفيقي، شوف. ما شاء الله. الله يطعمنا. وشو كمان؟ وبدنا ندور على بيت وبدنا مدري شو ان شاء الله. so خلينا نفرجينا اول شيء هدول شفناهم. so شفنا هذا، okay شفنا هذا الفستان لماما، احكوا لنا شو رايكم فيه. كثير عجبني، ايدي انكسرت عاد مو ثقيل، كثير حلو. ماما اذا بتحضر سناب. وفي كمان واحد تاني صورناه لماما يلي هو يلي هو هاد، احكوا لي شو رايكم فيه. حلوة كثير حلوة. كمان شهد قالت لي افرج، بس اظن انه هدوليك احلى، ما بعرف احكوا لي انتم. في هون، في هون، في هون كمان الوان. شهد فستان خطبة نارين يعني، بس صراحة اللي حبيته لماما لازم ماما تشوفهم هلا. so هذا هو الفستان بجنن، وكمان بالحفلة رح يطلع كتير حلو ماما. وهذا الثالث، بس هاد الصراحة حلو جنن. اروح so اجينا لهون هلا كمان ناخذ فستان مجد. هيكون العساسيل فايتين يفوتوا لعند عثمان Auto Concept. هدول اللي عم سووا فستان عرس تبع شهد، الرسمة اللي فرجيناكم اياها، رسم فستان العرس بس ونحن عم نشرح، بعدين حط ال details عليه. صراحة مو طبيعي. في هدول الفساتين كمان محطوطين. شو الوضع من جوا؟ انا هون بقعد. Hi يانج، how are you? Yes حبيبي بعمل لك قهوة. Nice. عنا هون احلى قهوة. Okay عسول بده قهوة. ف شلون هيدا؟ This or you don't know how it's. كمان جوا هونيك عم تقيس الفستان تبعها كمان. شوف هذا كثير cool كثير. شوفوا لي صبايا، انا هاد كثير حبيته من ورا، هيك انه طالع من هون ومن هون بيجي شفاف، كثير حلو. هاد قماشته كمان حلوة، بلمع بلمع، ومن ورا كمان كثير حلو هيك ال V. ما بعرف انتم احكوا لي شو رايكم. شهد قاست هاد، المفروض شهد كانت رح تلبس هاد على خطبة بيسان. خليني افرجيكم اياه. تخيلوا بس انه هون وش شهد قيسه. خربنا الدنيا والله يا جماعة. بكون كان رح يكون طلع من المحل. انسوا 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 انسوا.